خوتي خواتاتي راه كيقطعوا هما، راه ما تجسوا. شكون اللي كيشد الباطوات؟ شكون اللي كيهرب الباطوات ديال المخدرات؟ انا يوميا الالاف ديال المخدرات كتخرج، قرقوا بالباطوات كيدخلوا يوميا. قالك امير المؤمنين، اش من امير المؤمنين؟ جي قتلني، جي هدمني، انا في السطح اللي حكمتي لي عليه بالافراغ، انا في السطح يا ملك الظالمين، انا في السطح، انا لا اؤمن بك، انا لا اؤمن بك، انت ظالم، انت ظالم يا ملك المغرب، انت ظالم يا ملك المغرب، انت ظالم، انت ظالم يا ملك المغرب، انت ظالم يا ملك المغرب، انت ظالم يا ملك المغرب، انت ظالم، انت ظالم يا ملك المغرب، انت ظالم يا ملك المغرب، انت ظالم، انت تعمل لليهود والنصارى، لا تعمل مع رب العالمين، انت تعمل مع الغرب واليهود وامريكا، انت لا تعمل مع الله، انت لا تعمل مع شعبك. مستشارين ديالك كيقمروا بالليل وبالنهار، كاع الشعب كلاوه، تشتيت الاقتصاد، خواتاتك شدوا البحر والماء، خوك ما تشناو شاد، كاع عائلتك الشاده، ملي ما سلطك علينا الله، ما سلطكش علينا، تسلطتي علينا بوحدك، تسلطتي علينا بوحدك. انت درتي وقعتي في المواثيق الدولية كاملة، دابا كتخرج برا باش الا وقعت شي حاجة متحمى، ماشي بحال القذافي دار العالم كله ما بغاتو حتى شي دولة، حتى ما دارش هادشي. انت مدير اتفاقية دولية، لو وقعت شي حاجة في المغرب علاش كتدي دابا الفلوس لافريقيا؟ باش الا وقعت شي حاجة كاع الدول تامنك. ولكن انت قاهرة الشعب، انت قاهرة الشعب، انت ظالم. محمد السادس ظالم، انت مجرم، انت قتال الشعب، انت كتعطي تقول لهم قتلوا الشعب. انت درتي العصار الرويده بالكيران، طلقتي اخنو الشفار، ياك انت اللي قلتي للشعب العدالة والتنمية جات الاولى. احترم اراده الشعب. انا لا اؤمن بك ولا اؤمن بدولتك، انت مجرم. يقول الله سبحانه وتعالى، هذه ما كيقولوهاش العلماء ديالك اللي كتصيفط لهم ورقة، كيصيفط لهم وزير الاوقاف. يقول الله سبحانه وتعالى قبل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فمن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون، فمن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون، فمن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون، الى اخر الايات، عده ايات في القران الكريم. انت ظالم وفاسق، انت ظالم وفاسق يا محمد السادس، انت ظالم. انت والوزير العدل، اتصلت بوزير العدل دابا 50 مرة ما جاوبش. وزارة الظلم والحريات، وزارة الاعتداء على المواطنين الفقراء، العصابة الملكية تحكم المغرب، الملك هو اللي مدير البلطاجيه، هو اللي مدير الاجرام. تلقى علينا العصابة ديال المخزن، حسني بن سليمان وعمشوا الجيش العروب والمخابرات ولا تجيد كيهربوا 1000 باطو في النار ديال المخدرات. جيو اعتقلوني، عدموني، عدموني، ما نخافش منك، لا انت لا المخزن الفاسد ديالك. انت ما كتحكمش بما انزل الله، انت ما كتحكمش بما انزل الله، انت ما كتحكمش بما انزل الله. انا كنتظر منك تحاكم رموز فساد، حكمتي عليا الخويا السطح اللي انا ساكن فيه، سطح ما لاقش السكن، انت مالك انت. والبارح حكمتي ملف في 500 مليار 900 مليون وبرأتي واحد، حنت اختو قضية ومصطفى المزين مدير السوق سارق 50 مليار. والله ما مالك، مالك والله، والله ما مالك انت والله ما مالك. انت والله ما مالك، انت ظالم ومجرم، انت مجرم قتال، كتحكر على الفقراء بالعصابه ديالك. انت والله ما مالك البلاد، انت والله يا مجرم. انا لا اؤمن بك، اعتقلوني، عدموني. انت مجرم، انت مجرم، انت والعصابه ديالك كتضحك على هاد الشعب، على كتطلق التالي بدير الفتن في البلاد، مخلي بلادك وغادي تعطي فلوس لعباد الله ديال الشعب. اش غتقول الله؟ اش غتقول الله؟ اش غتقول الله سبحانه وتعالى؟ العلماء ديال الفلوس قالك امير المؤمنين كفايا ظالمين، كفايا ظالمين، تحللون ما يبغي الملك وتحرمون ما يبغي الملك. ما كتقولوش اش كيبغي رب العالمين. ظلم ظلم ظلم. انا نقطع صورتك على المباشر ونحرق التصويره ديال الراية وجي حاكمني. انا نقلب على الصورة ديالك ونحرقها، حرقها. نحرق صورة الملك على المباشر. انت يا ظالم، انت يا ظالم، انت يا ظالم. صيفطتهم ليا، خلصوا ليا للجزائر. انا ما باغيش نمشي للجزائر باش تقولوا عليا خائن. انا غنبقى في بلادي وغنموت على ولادي ووالديا، وعدموني على شنقا في المباشر. انا والله ما خايف منك ولا من مخزنك، كتبقى فيها امي وبا وبناتي وولدي ومراتي. اما كلكم ظلامه. محمد السادس ظالم ظالم. انا ما خايفش، انا والله ما خايف، انا والله ما خايف، انا والله ما خايف، انا والله ما خايف. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. اي صفقة درت ديال البيع والشراء دمروني، ما خلاونيش نزيد اخوتي، راه ما خلاونيش نزيد. راه عندي ولاد، راه عندي ام وعندي اب، راه ما خلاونيش، راه ما خلاونيش، راه ما خلاونيش نتنفس اخوتي. راه ظلامه. مالي انا درت؟ واش انا مجرم؟ حنت فضحت الفساد وليت انا هو المفسد. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله، سبحانك اللهم إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله. اسمحوا لي على ال connexion. لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. رجايا في الله، ما غنطلبوش وما غنسعاش. انا كنقول لكم اخوتي اش كاين في هاد البلاد. اكو بغيت نبوس الصباط ونعيش تحت رجلين، انا ليكم بعد فين؟ هذا ظالم. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إن هذا منكر، اللهم إن هذا منكر. فتحوها الحدود الشباب، فتحوها الحدود هاد الناس. بغيتي هاد البلاد انت وهاد الناس، فتح الحدود. افتح الحدود، خلي الناس تمشي، خليوك تا الدولة الفاسدة. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم دمرهم تدميرا، اللهم انزل عليهم عذابك، اللهم دمرهم، اللهم إنهم قد طغوا في الأرض فدمرهم. اللهم انتقم من كل من كان، فمن كان من كل من هو مجرم ومن كل هو ظالم، دمره. أنا كنتظر من القضاء يحاكم رموز الفساد. الملف الأول اللي فيه 500 مليار اللي بداتو المحكمة العدل الخاصة تحكم البارح، أيدوا الحكم ابتدائي 999 مليون، وفيه 500 مليار وقودة تحقيق، واحد خدا 40 واحد خدا 50. والدار اللي ساكن فيها أنا بالزربة ما عيطوا لي لا في محكمة وما عندي الوثائق ما والو، صدروا عليا حكم استئناف، اجا عندي 20 يوم بالافراغ وما جابوش حتى استدعاء، وما جابوش استدعاء، عندي الوثائق والدار انا اللي صالحها هادي، و90 ورقة كانت خربه صرفت عليها الملايين وما جابوش لي استدعاء. علاش؟ حتى هذاك الرئيس المحكمة خو قايد في المارشي خليفة. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا السي نور الدين، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا الله.